بسوي شوربة دياي باستخدام كريمة المراعي مالت الطبخ. شويت لي ديايه وفللتها توني. راح استخدم نفس الجدر اللي شويت فيه الديايه، بذوب فيه زبدة واحط البصل، ال celery والجزر، 3 قفاش طحين ومرق الدياي، بقدونس وزعتر او thyme وورق غار، الدياي المطبوخ، ملح وفلفل اسود. والحين بس راح اشيل ورق الغار والزعتر، بعدين راح استخدم كريمة الطبخ مالت المراعي لانها هي اللي راح تعطي الطعم الكريمي حق الشوربة. تقريبا حطيت قلاصين، واصب لي منها. بسم الله. ممكن تصبون الكريمة وهي تطبخ على النار، وممكن تسوون نفس ما انا سويت، لان الشوربة وايد حارة فالكريمة راح تخليها جاهزة للشرب، ما راح تبردها وايد. صارت وايد كريمية وحلوة. لذيذة. بس لازم ازيد ملحها، خفت ازيد بالبداية. انتو شنو الشوربة اللي تحبون تسوونها؟